شو اليوم الشيء الجديد اللي عم تروجوا له للسياحة بجنيف بسوق السفر العربي؟ بخصوص بلاد الخليج عم نكون كتير اكتف على البي تو سي، كمان عم نعمل كتير ديجيتال كامبينز كمان مع الانفلونسرز، عم نعزمهم من بلاد الخليج على جنيفا، وكمان عم نعمل كتير بارتنرشيبس بي تو بي وبي تو سي لنقدر نحكي مع البي تو سي كلاينت بالخليج، نعرفهم على شو عم يصير بجنيفا. وشو أهم الأشياء اليوم اللي بدكم تخبروا الزائرين عنها؟ هو أهم شيء لنا لجنيفا إنه بلاد الخليج بيعرفوا جنيفا كتير منيح، ما عندنا مشكلة إنه نعلمهم على جنيفا، بس بذات الوقت عندهم perception شوي غلط عن جنيفا، بفكروها إنه ما في كفاية activities، وهذا الشيء completely غلط. جنيفا بالصيفية بالأخص بلد مدينة فيها كتير activities، كتير تترحب بالبلاد الخليج، بتحب الجماعة من بلاد الخليج، وعنا مطاعم كتير لإلهم، وعنا كتير فيستيفالز عم بيصيروا هالصيفية. بفكرة عامة بقى البلد كلها كتير بتكون لايفلي بالصيف، وكمان بالشتوية عم نعمل كريسمس ماركتس مشان نعرف هالشي كتير بهمه الجماعة من بلاد الخليج و otherwise. بس انه ليعرفوا في كتير اكتيفيتيز للأولاد للأطفال للعيال للهاني مونرز بجنيفا، عنا something for everyone.